يعطيكم العافية حبايبي، إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم رح أعيشكم جو طبيعي من الآخر. اليوم حبينا إحنا وإخواني وخواتي وأولادهم هيك نتجمع مع بعض ونعيش يوم في الطبيعة، ونعمل شي كتير حلو ومميز هو سيخ الشاورما. طبعا مثل ما انتم شايفين عم نعمل الشاورما. أول شي جبنا دجاج مسحب، طبعا هذا أخوي عم بيسحب فيه وشال منه الغضاريف اللي بتكون زايدة، وكل قطعة طبعا بيفتحها من النص وبيفردها وبشكها بسيخ الشاورما اللي انتم شايفينه. طبعا التتبيلة رح اكتب لكم اياها بصندوق الوصف، كتير طيبة خرافية رح تعجبكم. واللي ما عنده سيخ الشاورما هاد بيقدر طبعا يطبقها في صينية او بالفرن. هون عم يعمل بالزوايد. الزوايد هاي عم بنقصها، وكل قطعة من الأشياء هاي الزايدة بيحطها وبيكمل فيها السيخ الشاورما. لا تدققوا كتير إنه مو لابس كفوف، لأنه عم يعمل لإلنا طبعا. هيك سيخ الشاورما كتير جهز. وشوفوا هنا طبعا هاي خاصة يعني آلة للشاورما. وأنا والدي وأخوي طبعا هو شيف سابق في عمل الشاورما. هذا السيخ شوفوا كتير زاكي وبشهي. تمنيتكم معي. ما شاء الله ما شاء لا الله. تروحوا بعيد، خليكم لا تنسوا تعملوا لي متابعة واعملوا لي اشتراك وفعلوا الجرس ليوصلكم كل عافية. أول شيء يعني هاي الماكينة أو شواية الشاورما صنع يدوي، احنا اشتغلناها صنعناها على الحطب. ثاني شيء الشاورما دجاج نشتريه نحن، بنذبحه نحن، بنسحب الدجاج، بنسحب العظم، واحنا بنتبله بنبهره بانواع خاصه من البهارات، وبنشك السيخ ونحط على النار، وشوي شوي على نار هاديه. طبعا بريحه الفحم تعشقه الدجاج، بيعشق ريحه الفحم. وشوي شوي بيستوي. بس يستوي انتظرونا عشان نورجيكم كيف بيستوي والطريقه اللي راح نلف فيها السندويشات. طيب تقدر تحكي لنا التتبيل للدجاج للمتابعين بدون اسرار؟ والله الصراحه يعني بدها شويه اسرار، لانه فيها اكثر من نوع بهارات، من الكاري ومن يعني الاشياء المهمه، يعني الاشياء المهمه الهيل، الفلفل الاسمر، الكاري، وشغلات ثانيه. حلو. طيب حبايبي انتظرونا واحنا عم نساوي سيخ الشاورما المرتب. شوفوا هون حبايبي سيخ الشاورما عم يتحمص بعد ما شرحتكم. تابعونا ولا تنسوا تعملوا لنا لايك، شغله وعمله. اشتركوا بالقناة لتشوفوا اخر طبعا الفيديو. سهل جدا وممتع. هون طبعا احنا في بستان والدي، فيه شجر زيتون وصنوبر وسرو، وكان الجو خرافي. لا تبعدوا كتير، خليكم معي لتشوفوا باقي الفيديو كيف عم نعمل سندويشات الشاورما. الجو بجنن كتير حلو، كان يوم مميز. تمنيتكم معي. هلأ هون عم فرجيكم سيخ الشاورما وهو عم يتحمص، والريحة كانت بتجنن. هون طبعا الشيف كان مجهز لنا المخللات وتوابع طبعا سندويشة الشاورما اللذيذ جدا جدا جدا. هون بلش يتحمص، وهون عم بقص فيه طبعا، وعم بجهز الأجزاء اللي تحمصت منه في الصينية ليبلش تجهيز في الساندويش. طعمته كتير طيبة، بتمنى انكم تجربوها. واكتبوا خدوا المكونات في صندوق الوصف. ايوه عم بقص فيها، كتير زاكية. لا تسرحوا كتير، شموا الريحة. لذيذ لذيذ لذيذ. المهم هون بلشنا طبعا نجهز بسندويشات الشاورما. قلت لكم لا تدققوا كتير على التفاصيل، لأنه إحنا عم بنعيش يوم طبيعي جدا. يعني إلنا لأهل البيت عنا هنا سلطات منوعة. طبعا هو جهز كل شيء،
مايونيز وسلطة كولسلو، وكمان سلطة فيها ذرة وزيتون أسود، وفي عنا كمان بطاطا ومخللات وكتير شغلات زاكية لزوم السندويش. هنا عم بنجهز السندويش عشان نحمصه برضو على الفحم. هلأ رح تشوفوا كيف بنحمصه على الفحم. هون عم ياخد طبعا من اللحمة اللي حمصها السيخ الشاورما، وبقطع يعني شوي شوي أجزاء، ومنلف سندويشات بنحط عليها مايونيز ومخللات حسب طبعا شو كل واحد بيرغب. وهنا على الصاج عم نعمل تحميصة خفيفة للساندويتش. طبعا الكل كان بيساعد فينا وكان يوم ممتع جدا، شي بجنن. هون عم نحضر الصحون طبعا لكل شخص شو بحب. كانوا يطلبوا يعني مخللات ومايونيز، في منهم ما بحبوا المايونيز طبعا حسب الرغبة، وسلطات. كان يوم كتير ممتع وبجنن مع العائلة. الله يديم المحبة للجميع يا رب. هذا اللي شايفينه على الطاولة كله شغل الشيف. طبعا هو كان شيف قديم في صنع الشاورما وشاطر كتير، وحب يبسطنا بهذا اليوم. هون عم بنحمص طبعا. هاي شوفوا السندويشة رائعة جدا، كانت تحميصتها شقرة كتير حلوة، والريحة كانت يعني منتشرة في كل المكان، شجر ومي وطعام كل شي حلو. قلت هون خليني أمزمز شوي على فنجان القهوة لحتى نجهز للكل سندويشات الشاورما وياكلوا ويستمتعوا. طبعا هون كانوا أولاد العائلة كلهم قاعدين، أولاد إخواني وخواتي قاعدين وعم ياكلوا مبسوطين، وجمعة بتجنن. وهون لسه عم بلف بسيخ الشاورما وبجهز لحمة تانية. هنا الوالد طبعا ساعدنا بتحميص السندويشات. بدي أفرجيكم هنا قطعة كيف محمصة، وصدقوني صدقوني شغل البيت بيختلف كتير عن شغل المحلات وأنظف. شوفوا كيف متحمصة، كتير زاكي كانت. طعمة التوابل الشاورما كتير واضحة فيها وبتشهي. هون حبيت أصور لكم قطيع الغنم، مرق من جمنا قطيع غنم، وأنا بحبه الله يبارك لهم فيه يا رب. كتير شكله كان حلو وصوته حلو وممتع، بتحسوا حالكم في مكان رب يعني هيك طبيعي بحت. كل شي كان كتير حلو، الجو كان حلو، الأجواء حلوة ما شاء الله. هذا قطيع الغنم الله يبارك لهم فيه. وهاي شجرة الزيتون، لا غنى عن وجود شجر الزيتون في البيت. وهون حبايبي أنا بعد ما وزعنا للكل إجا وقتي أنا أكلنا أنا وأخوي وزوجته. آخر شي طبعا انبسطنا فيها، كانت الطعم جدا مميز جدا، أكل البيت لا يعلى عليه. وهون حبيت أنهي الفيديو طبعا أنا بفنجان قهوة سادة على الفحم. ما بدي أحكي لكم قديش مميز فنجان القهوة على الفحم، كتير زاكي، بيختلف عن طعمته على الغاز. بتمنى إنه يكون عجبكم الفيديو. لا تنسوا تحطوا لي اشتراك